السلام عليكم خواتي، كيف انتم؟ لاباس على خير؟ الصحة لاباس؟ مزيانين؟ كلشي مزيان الحمد لله والشكر لله. تبارك الله ما شاء الله علينا وعلى الأمة سيدنا محمد، اللهم بارك. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. تبارك الله علينا وعلى الأمة سيدنا محمد. عندي واحد الوصفة إن شاء الله غنوريها لخواتي باش يكونوا من هنا العيد يكونوا هيدا كيشعلوا كيعملوها باش ديك الطياب هذا سيدي رمضان وديك تعري الطنجره والربو يطلع لك وجهك، راها مزيانه بزاف. عندي هي غنوريها لكم واستعملوها ان شاء الله يا ربي وما يكون غير الخير. ولكن ما تبقاو تستعملوها خصكم تقوا في الاول المقشر، اقوا في المقشر غير مرتين في السيمانة وعملوها هي المقشر مرة في السيمانة، وهي عملوها مرتين في السيمانة ان شاء الله، وتشوفوا الوجه ديالكم كيفاش غادي يرجع. تبارك الله اللهم بارك. بسم الله. ها هياك، ها هي عندي الروز مطحون، عندي الخميره الحبيبات، ها هي خميره الحبيبات كتعمل غير درهم، وفي موطع اخر ما نعرف هي رخيصة. عندي الياغوت ولا الدانون مسوس ولا الزبادي، ها هماك. بسم الله. غنجوز المكونات. هنعمل معلقه، هذه فيها معلقه. بسم الله، صلى على النبي رسول الله. تحلت شي مزيان. هذه د الحبيبات، وكاينه اخرى بحال الباستيات حتى هي مزيانه. هايدا باش تنحل مرة. بسم الله. معلقه كبيرة د الخميره الحبيبات، هاي بسم الله، حيت هذه ما جات كبيرة ما جات صغيرة. ها انتي ها هياك. بسم الله. غنعمل الروز. عندي معلقه ها كبيرة د الروز. بسم الله. غنخلطو هاد الشيء. راه الخميره معروف المفعول ديالها، كتجبد الوجه وتحيد ديك الجلدة اللي البشرة اللي ميته، وكت توحد اللون وتزول ديك الكلف. راها مزيانه بزاف، احسن من البوتوكس اللي كيعملوا. كتنفخ الوجه وكتزول ديك الشيء من الوجه، كتزول ديك التجاعيد. بسم الله. دابا غنعملو الياغوت. هذيك وسختها، وهذه ان شاء الله هذا طبيعي، ديك المسوس ما فيهش الحلاوة ما فيهش السكر. بسم الله. غنعمل معلقه ونزيد اخرى حيت هذه عندي صغيرة، غير باش نعجنو هاد الخليط. بسم الله. وصلى على النبي رسول الله. يا ربي لا تحشمنا لا بين يديه ولا بين خلقه. بسم الله توكلنا عليك. يلا هانتي الا كان باقي خصنا الدانون نزيدوه، هذا راه ماسك. نزيد له واحد شوية. بسم الله. نبي رسول الله. هايدا. بسم الله. ها هو حنا عدلتو، ها هو واجد. بسم الله، صلى على النبي رسول الله. ها هو الراوس، ها انت ها كيف جي السيروم، راه مزيان. ها كتجبد الوجه توحد اللون، راها مزيانه بزاف بزاف بزاف. ونو العنق الموطع في عندك ديك العنق اللي يكون عندنا فيها الكلف، راه عمل حتى للعنق ديالك وخليها تيبس فهاديك، وما يتيبس خصله عمل شي فويطه وامسحها بالفويطه شوية وخليها بالفويطه بلا ما تغسلها بالماء، غسلها غير بمسحها بالفويطه واستعرض وجهك بشي حاجة حتى تمسح وجهك مزيان. شحال د الناس اللي يغسلوا وجههم بالصابون ويحكوا وهادي، لا، باش تبقى لك الاخرى د الماسك في وجهك. ها انتي غزاله. بسم الله. الله يا خوتي، لها بلا ما نحلفو. ها انتي ها بسم الله وصلى على النبي رسول الله. دابا باقي بكري غنعملها في وجهي، غنخليها حتى لليل. انا كنعملها في وجهي. بسم الله. ها انتي كنعملها في يدي وفي وجهي ونرطب وجهي واليدين باش ديك التجاعيد يتجبدوا. ديك راها مزيانه بزاف، هاد الخميره مزيانه. وما تعملوش في النيف ديالكم، عملوا غير من هنا حد من هنا وهنايا، حيت كتغلط شوية كتتعمر الوجه. بسم الله. غنعملها في وجهي دابا حتى بقى عاد السهل ماشي يدن، باقي بكري، باقا خارجه للزنقه والدار ضاويه، ما نقدرش نعملو فيها. نعملها في وجهي حتى الليل، نحيدها حتى الليل ونعملوها كل نهار. هادي عملوها مرتين في السيمانة، فيما تجوا تعدلوها يعني عدلوها جديدة، ماشي طرية، حاجة طرية مزيانه. ها انتي وانا كعملتها في وجهي، يدي غير باش نمشيو نغسلوه ورطبوا ومن تيبسكم غسلوها. انا قلت لكم بشي فويطه، شي فويطه هيدا فزكوها في الماء، مسحوا فيها في الماء وبقاو تمسحوا بها هيدا وجهكم، مسحوها مزيان حتى ما تبقى في وجهكم حتى حاجة، وبالماء بارد ماشي الماء سخون. ما تغسلوش وجهكم بالصابون. اللي عنده البشرة شحته ما يغسلش وجهه بالصابون بالرغوه هايدا. باش كنبقاو هادكا بقات تميتسكو في وجهك تزولها ان شاء الله، ويبقى لك الوجه ديالك كيحمق. حنا ملي كنكونوا نطيبوا في الكوزينة ولا كويحوش كيقول له ديك الرغو كيطلع لنا وجهنا في رمضان، يعني غنكونوا اللهم صل على النبي في الكوزينة ولا هبه د الفران ولا هبه هادي. ما نجيو نكوزين هذيك نعملو كريمة الشمس، وفي الليل نعملو الماسك هذا، نعملو الماسكات باش كيخلي الوجه كيشعل. رطب وجهك واستعملي تعملي تغسلو داكشي، رطب وجهك باي كريمة اي زيت عندك، رطب وجهك وما يكون غير الخير ان شاء الله، ما يكون غير الخير. كيخلي اليدين ولا هذه كيحمقوا الله العظيم. ايوا اخواتي ها هو بالصحة والراحة، ما تبخلوش عليها والله الا غزاله مع ديك الراوز والياغوت، ما فيها حتى حاجة غير الراوز والياغوت. ها انتي غزاله كريمة غزاله. دابا غنحيدها حتى لليل ان شاء الله الا عشنا وحيانا الله. نصلي المغرب شوية ونعمله، ما نبقاش داخله الكوزينة ونعمله. ايوا اخواتي سمحوا لي وانا الله يسامح، ومرحبا بكم في وصفات راضية التطوانيه. عملوا الله يكون جارتي وصلكم الجديد. وكنشكر خواتي فيما كانوا داخل الوطن وخارج الوطن. كنشكر خواتي اللي يبغيني ولا ما يبغينيش، ولا يكتب ولا التعليقات مزيونين واللي كيكتبهم خايب، هذا كيبقى الراي ديالو. وكنشكر خواتي فيما كانوا من فرنسا، من بلجيكا، من اسبانيا. كنقدم لهم التحية ديالي والشكر ربي العالمين، وشكرا يا الله، شكرا اللي عطيتينا الصحة والقوه والنظر، ولا حول ولا قوة الا بالله. وما نحسدوش بعضنا ونعملوها وان شاء الله ما يكون غير الخير، نبارطاجوها مع الاحباب والاصحاب. وشكرا بزاف، شكرا وبسلامه، وسمحوا لي وانا الله يسامح.